صباح الخير، يسعد صباحكم يا حلوين. صباح الأنوار. الطقس جميل اليوم والشمس مشرقة. هذا الطقس اليوم بعقد ما شاء الله. اليوم نزلنا على الأرض، حبينا نقطف طبولة. غدانا اليوم فطورنا بدنا نعمل مشاوي وصحن طبولة، وهلا حنصور شو حنقطف معكم من الأرض. وقبل كل شي لا تنسونا like، share، subscribe. وهون هلا عم نقطف البقدونس للطبولة. بقدونس بقدونس. جيجي بتحب الطبولة؟ وخصوصا لما منقطفها من الأرض، يعني ما أدراكم كيف تطلع طعمة الطبولة غير شكل. صح يا جيجي؟ بتحب الطبولة؟ بدي بسلة. بدك بازيلا؟ هلا بنقطف بازيلا، مستعجلة. وين شوفي هون، ما شوفي، ما شوفي هون بلونات. ما شاء الله كمان ريحتهم بتعقد. شم شم. شم شم شم. شمميني. ما شاء الله يا جيجي، ما فينا ما شاء الله. ما فينا ناكلها؟ ها؟ لا بدنا نغسلها يا جيجي. يلا. ناكلها؟ هيدي شجرة مانجا على ما أظن. بلا مانجا، لا شكل الأفوكادو غير. هون الأرض كلياتها زيتون، بقدونس. ماما، ماما. بدنا نسأل متابعينا كمان اللي بيعرف عن الشجر اللي زرعناهم. هلا ممكن يبسوا لأن الأرض جديدة عليهم ولا كيف، ما بعرف. اللي عنده فكرة لأنه، وهيدي الأفوكا اللي زرعناها، اللي عنده فكرة إنه ليش عملوا هيك ولا هذا الشيء طبيعي بيرجعوا يعيشوا، يعطينا معلومات. wow شو قطفتي يايا، ياي شو حلو. يلا قولي لهم لا تنسونا like و share و subscribe. يا عمري. هدول ما شاء الله خسات. وهيدا بصل اخضر. يعني هدول كلهم هلا بدنا نقطفهم للطبولة. ماما بعد عم تقطف البقدونس وتنقيها. هيدا الخس ما شاء الله. شو رأيكم بخساتنا؟ وهيدا خس، ما بعرف شو بيقولوا له هيدا الخس. ماما هيدا الخس الموف شو بيقولوا له؟ خس للسلطة. وهون عنا بروكولي مبينة عليكم ما شاء الله. وهلا الخسة عم تنقيها الماما تنقاية. ماما بتنقيها تنقاية بتشوف قلبها كيف. ايه مامي، هي التفتيح الميضة. هي ما شاء الله الخسة. ماما. ايه يا قلبي. نشيل حميضة. ايه ان شاء الله بتقطفي حميضة بعدين. اصلي شقرة فكر شبير بروكلي. بروكولي ان شاء الله. ليك جيجي قطفت حميضة كمان. هيتي الخس يا ماما. هذا بروكلي. هيدي خستنا ما شاء الله، شفتوها ما احلاها؟ بروكلي. لا لا ست جيجي بدها بروكولي، ها ما حنزعلها. جيجي شو بدك بروكولي؟ لايكو خدي خدي من التيتا بروكولي. ما شاء الله ما شاء الله. جي عم تاكل دغري بلا غسيل لانه نحن هون بنعتني بالزرع كل يوم. هيدا شومر، شومر مع الخبيزي وهالقصص كتير طيبين بعقدوا. وهيدا قرنبيطة هلا تنقلع على الفطور ما شاء الله غير شكل بتطلع. ما شاء الله. أنا حاملة الخسة، شو ريحتها يعني، ما شاء الله على هالريحة اللي على الخسة. ملفوفة ما شاء الله، لفة كمان. حفرجيكم إياها. ماما هيدي ملفوف أحمر، هيديكي ملفوف عادي، بس ليكبروا إذا الله راد بنعملنا طبخة ملفوف فيهم. هيدا ملفوف. ماما ايه مامي، شو يا قلبي؟ ايه ماما بروكولي هيدا. وهيدي قطفنا كمان، هيدي القرنبيطة. ليكم ما شاء الله لما بتقطفوه من الأرض بشهوا بشهوا. وهيدا الملفوفات، هيدا خط تاني الملفوف غير الملفوف الأول. والملفوف الأحمر مع الفتوش ما شاء الله قمة الروعة بشهي. لكن هيك البروكولي كبيرة، شفتيها؟ لا خليها لسه بعد تكبر شوي. هيدي شجرة حامض مزهرة. هيدا همبي، إلى معشوقين الهمبي. شفتوا الهمبي؟ وهيدا خاس ما شاء الله. هون في حميضة منيح، لكن نحل. ما في انترنت يا جيجي، ليش؟ هيدي شجرة مشمش. ايه ماما، هيدي الهندية رح فرجيكم اياها. إيه لك الارض كلها مي هون شوي. ايه هيدا هندي او خس فرنجي كمان بنقله، ما هيك؟ هيدا هون كله هندي. هون بصل اخضر. وين زرعت توم ماما؟ هيدا بصل الاخضر. يلا لا ما تقطفي شي انتي. شو هيدا هون؟ جزر. هون جزراتنا. بعدين صغار ما هيك؟ هيدي شجرة المشمش قلت لكم عليها، بس شايفين الطقس بيعقد، الطقس بيعقد ما شاء الله. هيدا الثوم الأخضر، هيدا بعشقه كتير. أنا اليوم على الفطور بدنا نعمل صحن توم على بيض، كتير لذيذ التوم على بيض، كتير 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 كتير. شايفين منطقة جبلية وليكو البحر وينه، بس الطقس ما شاء الله كتير بيعقد. وهيدي جيجي عم تتشمس. وين الفجل طلعت ريحته ولا ريحة شو طلعت؟ وهيدي فجلاتنا، هدول كلهم فجل. هيدي شجرة شو يا ماما عم تزهر؟ أو ايه أول ما عم تعمل وراق ليكا. ليمون صغير يمكن، ما هيك؟ بومالي ما شاء الله أول ما عم تعمل. ايوه هيدا زعتر، إلى عشاق الزعتر. ليكو الفجلات بإيدين الماما عم بتقطفهم. هذا الفيديو عشاق اللي بيحبوا الأرض بيحبوه. هذا الزعتر الأخضر مين بيحبوه؟ زعتر بلدي كتير طيب، هذا كتير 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 طيب. وهيدا يي نسيته، شو اسمه يا ماما؟ زوبع، زوبع كتير طيب. يعني أنا حتى دكتورة الرجيم عطتني إياه الصبح. امبارحة قطفنا عملناهم على بصل وخلط وحامض وزيت، ياي شو طيبين. ليكوا الفجلات امي وين حطيتهم. هلا كل اللي قطفناه حنحطهم بجوت. يا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله على هالزعترات. يلا هلا ما حطولكم الفيديو كتير، هلا كل اللي قطفناه ححطهم بالجاط وفرجيكم اياه. هون ما شاء الله هذا النعنع بيشهوا النعنعات. ماما يا في. هذا النعنع هلا بدنا اياه للطبولة كمان مع الليموناضة، ما شاء الله بيعقد. وهذا الحبق هذا يوميا بننزل بنقطفها مع الكب الني. ماما يا عمرة للماما. شو هذا؟ هيدا ما شاء الله كله توم، يعني حاطين التوم هني داير مندار الشجر كله بتلاقوا توم، توم اخضر. الصحن هلا بيطلع بشهب على الفطور. هيدي شجرة حامض، ليكم طالعة ما شاء الله حامضة صغيرة، ليكم زهرة. هلا موسم الحامض. وهي التين، ليك التين مطلعة، شفتيها؟ وهلا حتكمل طبولتنا لليوم. هلا عم نقطف النعناعات وطبولتنا بتكون جاهزة. نطلع نفرمها بكير ونجهزها. اعطيني هنا ماما النعناعات. ما شاء الله ما شاء الله، شموا الريحة. هيدا النعناع. وهدول غراض طبولتنا لليوم: بقدونس، البصل، الخس، النعناع، البندورة والخيار أكيد بقلب البيت. وحنطلع نجهز طبولتنا. وهذا كان فيديو اليوم يا حلوين. لا تنسونا ال like وال share وال subscribe.